secondary 2. Today we will solve a model exam together. هنحل مع بعضينا موديل الإكزام ونشوف الأفكار اللي بتيجي فيه وإن احنا ازاي نقدر نطبق اللي احنا ذاكرناه. Number 1 بيقولي which of the following represents the combination in the gaseous compound Cl2O. معناها إن أنا عندي 2 atom من الكلوراين combine with 1 atom of oxygen. تمام. طيب دلوقتي المفروض يا مستر إن الأكسجين بيكون الأوتر موست انرجي ليفل بتاعه، احنا عارفين إن الأكسجين 2 6 فالأوتر موست انرجي هيكون فيه 6 إلكترونز، والكلوراين 17 287 فالأوتر موست فيه 7. جميل جدا. يعني أنا دلوقتي كأكسجين هعمل شير ب2 إلكترون، والكلوراين هتعمل شير ب1 إلكترون، وأنا عندي 2 كلوراين فيكون عندي الأكسجين combine with 2 كلوراين واوصل للأوكتت رول، هتكون الأنسر بتاعتي هي بي. انت لو جيت شفت النمبرز اوف الكترون في الكلوراين هتلاقي ده عندك 2 4 6 وادي 7، ونفس الكلام الكلوراين اللي هناك 7، و الأكسجين عندي ادي 2 4 وادي 1 1 6، والأكسجين عاملة شير ب2 إلكترون والكلوراين ب1، فالأنسر هتكون بي. نمبر 2 which of the following oxide doesn't react with potassium hydroxide solution. أكيد هتكون صوديوم أوكسايد اللي هي بي. طيب نمبر 3 ammonia gas can be prepared through the reaction of ammonium sulfate with. الأمونيا جاز يا مستر بعملها preparation كان الأمونيوم سلفيت، لو تفتكروا الإيكويشن كانت with lime water. نمبر 4 what is the graphical figure which represents the change in mass that happen when 1 gram of sodium nitrate is heated strongly. يا مستر الصوديوم نيتريت لما يحصل له heating فبالتالي لما التايم يعدي الماس هيحصل لها decrease، عارفين ان هيحصل لها decrease بس مش هيحصل لها decrease قوي، فبالتالي يا مستر ان الاستابيليتي بتاعتها هتكون عالية، فبالتالي هتكون E. طيب number 5 which of the following represent an element electronic configuration krypton 5s1. A بيقول لي it forms an ion with a charge a positive 1. لا هو charge positive 1 أكيد مش هتبقى anion، هي كاتايون، فإيه غلط. B it forms with oxygen and ionic compound. هتبقى B صح، لأن هو يا مستر metal يعني هيعمل لوز، هيبقى بوزيتيف مع الأكسجين هيبقى نيجاتيف، فبالتالي فورم مع الأكسجين ionic compound. طيب بالنسبة لنمبر 6 بيقول لي what is the number of electrons found in the ion negative 3. طيب هو المفروض اللي هو 15 لما يتحول لأيون يا مستر نيجاتيف 3 يعني جين 3 إلكترون فهيبقى 18، فالنمبر اوف إلكترونز بتاعتي هتكون 18، ف6 برضه هتكون بي. بالنسبة لنمبر 7 بيقول لي which of the following pairs of elements react together more strong. هقول له يا مستر لما يكون الديفرنس في الإلكترون نيجاتيفيتي ما بينهم هو الأكبر، فبالتالي هدور على اللارج سايز والسمولست سايز، فهيكون الديفرنس في الالكترون نيجاتيفيتي هو الهايست. طبعا عارفين ان اللارجست في الالكترون نيجاتيفيتي هو الفلوراين، والسمولست هو السيزيوم، عشان السيزيوم هو اللارجست سايز والفلوراين السمولست سايز، فبالتالي هتكون برضو 7 هتكون بي. طيب بالنسبة لنمبر 8 بيقول لي a covalent molecule include 14 electrons 1 lone pair of electrons and 2 pi bonds. What is the chemical formula of this molecule. عايز يعرف يا مستر الكيميكال فورمولا بتاعة الموليكول ده، ان انا يكون عندي 2 باي بوند تمام و 1 لون بير اوف الكترون and 14 الكترون. يعني احنا مثلا لو مسكنا بي هلاقي ان انا عندي سي تريبل بوند ان، معناها كده ان انا عندي ادي سنجل بوند اللي هي سيجما بوند، بعد كده عندي 2 باي بوند تمام، بعد كده عندي هنا اتش،
فبالتالي هتكون الأنسر بتاعتي B. بالنسبة لنمبر 9 بيقولي which of the following compounds include both ionic and covalent bond. بيبقى فيه ionic و covalent bond في نفس الوقت يا مستر. لو بصيت على الأمونيوم سلفيت اللي هي NH4 SO4 ده مفروض بوزيتيف اتوميك جروب والنيجاتيف اتوميك جروب، فهتكون يا مستر فيهم ايونيك بوند بلس ان الكوفالنت اللي هي هتكون between ال NH3 وال H عشان تديني NH4، فهتكون يا مستر الانسر بتاعتي هي امونيوم سلفيت برضو B. نمبر 10 بيقولي the opposite structure formula represents the nitrogenous fertilizer. What is the mass percentage of nitrogen in it؟ عشان تحسب الماس percentage بتاعت النيتروجين هتشوف النيتروجين الماس فيه كام. أنا عندي هنا 2N يبقى أقوله 2 by 14 over التوتال ماس بتاعته. يعني هقوله إن أنا عندي مثلا هنا 4H يبقى 4 by 1 من ال values اللي هو مديهاني هنا plus عندي 2 by 14 بلس السي ب12 بلس الأكسجين ب16 باي 100. على الكالكوليتور أحسبها تطلع معايا 46.7. هو عشان عايز الماس برسنتج فجبت الماس بتاعة النيتروجين over التوتال ماس بتاعة الكومباوند اللي قدامي باي 100. طيب number 11 the following figure represent 4 different methods of collecting gas. In which of the following does the method of collecting gas match its properties؟ هي هتكون الانسر دي. طب ليه يا مستر؟ انت لو بصيت على دي اللي هي نمبر 4 بيقول لي ان الدنسيتي بتاعت الجاز lower than air and insoluble in water. هي فعلا lower than air عشان هيحصل له rise up و insoluble in water ان انا بعمل له collecting بعيد عن الووتر، فهتكون الانسر دي. طيب بالنسبة لنمبر 12 بيقول لي an excess of NaOH solution was added to solution X so the precipitate Y of solution Z were formed which could be separated by the methods and shown X, Y, Z. طيب يا مستر هو عايز يعرف solution X هيكون ايه و solution Y ايه و solution Z ايه. طيب يا مستر بكل بساطة برضو هرجع للأنسر بتاعتي اللي هي هتكون B. Number 13 which of the following bonds is most polar؟ most polar يا مستر يعني أنا بدور على إن ال difference في ال electronegativity ما بينهم يكون larger than 1.7، يعني ألاقي إن أنسب واحدة هي E، هي هتكون الأنسر بتاعتي. 14 stereostructure of the following molecules is linear except، كلهم linear يا مستر ما عدا أكيد ال O3 هي اللي مش هتبقى linear. طيب number 15 which of the following chemical formula represents the compound which dissolve easily in water forming ammonia gas؟ هتبقى C. number 16 the opposite figure shows a chemical reaction. What is the change which occur in the thermometer reading during the reaction and to the color of water when some drops of litmus solution are added after the reaction is completed؟ thermometer reading يا مستر هيحصل لها increase. ليه؟ لأن مستر الرياكشن هيكون exothermic اللي هو produce heat والcolor هي change into blue. طيب جميل جدا. number 17 which of the following represent nitric acid correctly؟ هتبقى D
its dilute form reacts with iron filling until they are totally consumed. طب number 18 alloy of copper metal contain half ratio 11% of metal X which increase its resistance to corrosion to increase the hardness of the following of X and Y. عايز يشوف element X و element Y يا مستر هيكونوا ايه؟ هتبقى SN and B. تمام جميل جدا. طيب number 19 بيقول لي in the following groups are characteristics for some chemical compounds. What are the group whose presence result in the linkage of the molecules of same compound with each other by hydrogen bond. الجروبس مثل اللي تقدر تعمل لينك مع بعضها by hydrogen bond. فأنا يا مستر محتاج إن هما عشان يعملوا لينك together إن أنا يكون عندي الهيدروكسيد، فبالتالي هتكون عندي الأنسر اللي هي لو بصيت على الجروبس اللي عندي هتكون جروب 1 و 2 هما الكومباوندز اللي يقدروا يعملوا مع بعض link together بهيدروجين بوند. Number 20 nitrogen gas combine with hydrogen gas forming ammonia gas. What is the probability which distinguish nitrogen gas from hydrogen gas and the method of detecting ammonia gas form the following figure. أول حاجة يا مستر إن أنا لو بصيت على النيتروجين جاز هلاقيه نوت فليمبل إنما الهيدروجين فليمبل. تمام فدي حاجة. الحاجة التانية يا مستر إن أنا عندي الفرق ما بين الأمونيا جاز إن الأمونيا أنا عارف إن هي بيزك فأنا لو حطيتها على الليتمس بيبر هيبقى تشينج انتو بلو فبالتالي أنسب ميثود هتكون إيه. Number 21 Which of the following equation represents the reaction of cesium with phosphorus. عندي equation number 1 2 cesium plus 3b equal CS2b3 لأ الفالنس مش مظبوط و نمبر 2 برضو الفالنس مش مظبوط. هتكون الأنسر المناسبة دي لأن أنا عندي إن السيزيوم مونوفالنت والفوسفورس تراي فالنت فلما نيجي نكتبها تبقى CS3b إن ال 3 دي تراي بتاعت الفوسفورس والمونو بتاعت السيزيوم وال1 مش بيتكتب. Number 22 A student failed to perform the brown ring test by the following method. He put a little amount of concentrated solution and bottle placed on itself. بعد ما نقرأ البروبلم هنلاقي بيقول لي يا مستر determine two mistakes in these students steps which results failure of the test. هقول له step number 1 ان السلفوريك اسيد لما جه يحطه يا مستر في التست تيوب المفروض الاسيد لما اجي اعمل له اد بيحصل له اديشن على الوول بتاع التست تيوب. هو هنا لما جه يعمل اديشن للسلفوريك اسيد ما كانش كيرفول وهو بيحطه. فنمبر 1 ان السلفوريك اسيد نوت ادد كيرفولي. طيب نمبر 2 ان يا مستر الكونسنتريتد سوليوشن من الايرون سلفيت از نوت فريش. يعني ايه نوت فريش؟ المفروض ان الايرون سلفيت هو نوت ستيبل فانت المفروض ما تجيبهوش. هو بيقول لك ان هو الكيميكالز عنده ما كانتش لسه فريش لا ده هو كان قبل كده جايب. طيب بالنسبه ل 23 redraw the opposite molecule using Lewis dot diagram with illustrating the lone pair and the bond pair of electron. طيب بكل بساطة يا مستر أنا هعمل اف ادي اف وانا هنا 2 بير كربون 2 بير كربون كده عندي ادي 1 2 3 نيتروجين انت كل بوند تمثلها بلون بير. بعد كده عندك النيتروجين هنا المفروض عشان الاوكتت رول احط عندها هنا لون بير وبالنسبة لي هنا بالنسبة للكربون في هنا هيدروجين وفي هنا هيدروجين برضو وهنا
عشان الاوكسيترول احط لون بير. طيب يبقى انت كل ما عليك انك بتعمله انك هتشيل كل بوند وتحط مكانها 2 الكترونز. وعند الفلوراين عشان تطبق الاوكتت رول هتحط 2 لون بير و2 لون بير و2 لون بير. سوري، يعني عندك 3 لون بير عند الفلوراين وهنا 1 لون بير عند النيتروجين. بالنسبة ل 24 write balanced equation which represent the reaction اللي هو potassium bicarbonate decompose thermochemically. طب يمثل البوتاسيوم اللي هو KCO3 اللي هو يمثل عمله decompose by heat into سوري هو بوتاسيوم بايكربونات KHCO3 هيتفكك لبوتاسيوم كربونات اللي هو K2CO3 تمام plus water and water vapor and carbon dioxide H2O plus CO2. وعشان البالانس يمثل للإيكويشن هنحط هنا 2. طب بيقولي what is the produced gas from the reaction of the formed solution with dilute nitric acid. يا مستر أكيد هيطلع الجاز بتاعي هو كربون دايوكسيد. انت لما تجيب البوتاسيوم كربونات تعمله رياكشن مع الهيدروكلوريك أسيد هيديك بوتاسيوم نيتريت and كربون دايوكسيد جاز. يبقى الكربون دايوكسيد جاز هو الجاز اللي هيحصل له evolved. طيب بالنسبة ل 25 بيقول لي what is the opposite figure structure formula of C4H10. What is the type of hybridization in the carbon atoms of this compound. مستر أنا عندي single covalent bond فيكون ال type of hybridization هو sp3. طيب number 26 يقول لي complete the following ionic equation which illustrates the formation of chlorine gas in the positive electrode. إن الكلورين يتكون عند البوزيتيف electrode أكيد كان عندي هنا negative chlorine ion E فلما اتحول ل Cl2 معنى كده إن هو يا مستر عمل لوز ل 2 إلكترون في البرودكت. طب بيقول لي if the produced sodium hydroxide solution used in purifying acidic or basic impurities. أكيد يا مستر purifying acidic impurities عشان هو أصلا basic solution. طيب بالنسبة ل 27 will determine on the figure each of the following one of alkali metal located in the fourth period by dotting the box. alkali metal في الفورث period يا مستر في ان alkali metal اللي هي جروب 1A ودي فورث period هيكون السيل دي. طيب نمبر 2 a metal in group 5A ادي عندي جروب 5A اهو سوري ده جروب 5A. عايز ايه بقى metal في الجروب بتاعه 5A فهيكون ادي الميتال بتاع 5A. طيب كده نكون خلصنا موديل اكزام 1. طب بالنسبة عندي لي موديل اكزام 2 بيقول لي which number 1 بيقول لي which of the following statement doesn't match with the properties of element of B block in the periodic table. In the last electron located in the sublevel NB ولا B block. لا يا مستر هي last electron ماشي. طب بيقول لي the metallic property decrease in the same periodic from left to right ولا the metallic property increase in the same periodic from left to right ولا most of them tend to be covalent bonds. هتكون يا مستر الأنسب ليا هي C إن الميتاليك probability increase in same period from left to right لأن السايز بيحصل له decrease from left to right السايز decrease فلما السايز decrease يبقى ability to lose electron increase فبالتالي يا مستر الميتاليك probability increase. هو بيقول لي مين فيهم doesn't match. طيب يبقى انا يا مستر عندي doesn't match هتكون الانسر بتاعتي سي لان هو طالما في جروب بي
يبقى في ال NB وإن الميتاليك بروبرتي أكيد decrease، لأن أنت عندك الألكالي ميتال هي largest في الميتاليك بروبرتي. بعد كده from left to right بتبتدي تظهر النون ميتال، إنما دي لأ، سي مستحيلة. وكوفالنت بوند أكيد، فأنسر سي. طب نخش على نمبر 2. بيقولي which of the following represent the electron configuration of alkali metal is in its ground state. طيب مبدئيا كده يا مستر أنا مش هاخد اللي فيها دي، لأن دي كده في الدي بلوك. طب تمام. بس دي عندك الدي completely filled، فهتكون، تعالوا نرجع تاني ادي اهوت. بيقول لي انا عايز يكون في الجراوند ستيت وعندي يكون ميتال. فبالنسبة للإلكترونيك كونفيجوريشن اللي هتكون أنسب ليا في الكونفيجوريشن بتاعي هتكون E. ليه يا مستر هتكون E؟ لأن دول كده في الدي بلوك ودي كده موجودة في البي بلوك، فأنت محتاج إن هو بتتكلم عن الكالي ميتال يعني في جروب 1 E، فهتكون هي E هي الموجودة في جروب 1 E. طب بالنسبة لنمبر 3، NH4 ion is similar to H3O ion and both of them ماله يا مستر؟ هتبقى D contain a bond arisen a lone pair of electron. Number 4 well which of the following represents the correct descending graduation in the percentage of nitrogen in these fertilizers. لو رجعنا للجزء بتاع النيتروجين يا مستر، لأن الأنسر بتاعتي هتكون سي. أنا عندي يوريا، بعد كده أمونيوم نيتريت، بعد كده أمونيوم نيترايت، بعد كده أمونيوم نيتريت، بعد كده أمونيوم كلورايد. Number 5 zinc hydroxide dissolve in excess of NaOH. Unlike iron hydroxide, what is the pair of ion whose salts can be separated by using concentrated solution of sodium hydroxide؟ هتكون B aluminium and iron. Number 6 which of the following two elements can form the oxide MO2 upon burning in pure oxygen؟ تبقى carbon and potassium. Number 7 which of the following represents the chemical bonding in rubidium bromide؟ أنا عندي يا مستر هتكون الأنسر بي، لأن الروبيديوم ميتال والبرومايد نون ميتال، فهيعملوا ايونيك بوند ما بينهم، فبالتالي هتكون الأنسر بتاعتي بي. انما سي ودي هو كده بيتكلم في covalent bond، لان هم هنا عاملين sharing. طيب بالنسبة ل 8 بيقول لي all the following equation are correct except، كل الايكويشن دي correct except هتكون equation D هي الايكويشن اللي مش مناسبة الوحيدة. طب number 9 the weakest bond are found between، هتبقى ألومنيوم اتومز ولا ووتر موليكولز ولا بوتاسيوم كلورايد ولا نيون اتوم؟ اكيد يا مستر هتكون نيون اتوم. لان طيب تعالوا على نمبر 10. بيقول during the preparation of ammonia gas from ammonium chloride calcium hydroxide was replaced by calcium oxide. How does this affect the product of the reaction؟ ازاي ده يا مستر هيأثر على product of the reaction؟ number of NH3 moles doesn't change ولا number of H2 moles doesn't change، ولا هتكون الأنسر E. Number 11 in which of the following compounds is the value of angle between the covalent bond is the highest؟ انت بتدور على ان الانجلز تكون هي الهايست، فهتكون E CCl4 مش هيكون عامل
انجل، لان اللون بير مش هيبقى عندي لون بير، انا السي ماسكة في 4Cl، احنا عارفين ان كل ما النمبر اوف لون بير انكريز كل ما الانجل انكريز، انما CCl4 مفيش لون بير، فبالتالي يا مستر هتكون اعلى انجل، انما اللون بير لما بيزيد النمبر اوف لون بير بتقل الانجل بتاعتي، فالهايست انجل هتكون هي ايه. طيب نمبر 12 which of the following represent two reactions required for preparing the two substances used in preparation of ammonia. لو بصينا هنلاقي ان الانسر بتاعتي هي B. طب بالنسبة لنمبر 13 بيقول لي BCl3 has a planar triangle stereostructure while that of NH3 is 3 base pyramids because. لو قرينا الانسرز هنلاقي ان دي BCl3 molecule doesn't contain lone pair of electron while NCl3 contain pair of electron، فالبير of electron يا مستر هو اللي خلاها واخد ال 3 base pyramids مش planar. طب بالنسبة ل 14 the following reaction occurred during a thunderstorm which of the following represent what happened to nitrogen equation in equation 1 to nitric acid in equation 2 to ozone in equation 3. أقول إن النيتروجين بيحصل له oxidation النيتروجين oxide oxidation، إنما الأكسجين هيكون الأوزون يعني يكون reduction، فتكون الأنسر بتاعتي B. Number 15 which of the following oxide dissolve in water forming basic solution. basic solution يبقى انت بتدور على metal oxide. طب انا عندي الكربون دايوكسيد ده acidic، يبقى لا. نيتروجين دايوكسيد برضو acidic لان هو non metal. الصوديوم يا مستر الصوديوم هو metal، يبقى ده basic، يبقى انا فعلا هتكون الانسر بتاعتي C. بالنسبة ل 16 بيقول the following table represents section in periodic table. What is the letter indicate element characterized by softness and vigorous reaction with water. يبقى أنا يا مستر بدور على alkali metals، تبقى الالكالي metals اللي قدامي هو هيكون D لو موجود في جروب 1A اللي هو ده. بالنسبة لنمبر 17 two elements in periodic table X and Y، قال لي X contain 7 electron وال Y contain 5 electrons. What is the formula of compound produced from their combination. الفورمولا بتاعت الكومباوند يا مستر من الكومباينيشن بتاعهم. حضرتك عارف ان 5 يكون الواي الفالنس بتاعه ب 3 عشان اخد 5، واكس الفالنس بتاعه ب 1. تمام كده. طيب فبالتالي يا مستر لما اجي اعملهم فهتبقى واي اكس 3، لان الفالنس بتاع الاكس ب 1 مش هيتكتب هنا حاجة، وهنا ال 3 دي تبع الواي. طب بالنسبة ل 18 the method of addition of the following fertilizer to soil is the same except. تبقى the future fertilizers هي الوحيدة المختلفة عنه. Number 19 which of the following represents the electron pair in ammonia molecule. في الأمونيا molecule يا مستر هتكون B. ليه؟ لأن في إلكترون من ال H مع N في كل bonded إلكترون، إنما في اللون بير اللي هما دول هيكونوا تبع النيتروجين. بالنسبة لنمبر 20 which of the following statement is correct. ammonia gas can be detected by leakage of its odor. أكيد طبعا بتشتغل في البراكتيكال الأمونيا جاز بتكون الأودير بتاعته مميزة جدا جدا. Number 21 which of the following represent a thermal decomposition reaction of alkali metals nitrate. all of them decompose completely yielding the metal oxide and oxygen. لأ. the or oxidation reduction reaction تبقى B. اوكي. Number 22
قرأنا البروبلم. بيقول لي number one when magnesium ions are found with sulfate ions in aqueous medium is the formed compound highly soluble ولا completely insoluble ومديني answers، فتكون الانسر بتاعتي هتكون highly soluble in water. طب بيقول لي what is the effect of adding sodium carbonate solution to the mixture mentioned in question number one. لما احط يا مستر صوديوم كربونات مع الايكويشن اللي عندي هيكون عندي يا مستر مغنيسيوم كربونات، ان المغنيسيوم هيعمل replacement للصوديوم، فبالتالي تبقى MgSO4، ان ال N هيعمل double substitution reaction فيديني MgSO4 اللي هو عبارة عندي عن precipitate ولا formation of precipitation of magnesium carbonate. طيب بالنسبة ل 23 بيقول determine one of the excluded metal for economic reason and the metal excluded for chemical reason. وعامل alk extract alkali metals so he has advised the nucleus extraction of metal of economic reason and in addition. هقول له يا مستر بالنسبة للإيكونوميك ريزون هتبقى روبيديوم، بالنسبة للكيميكال ريزون هتكون فرانشيوم. بالنسبة لنمبر 24 بيقول لي write the balanced symbol equation which represents the reaction of nitrogen with cesium. طب أنا عندي السيزيوم CS بلس النيتروجين N2 CS بلس N2 بتديني يا مستر produced CS3N، وعشان البالانس ممكن نحط هنا 2 وهنا 6 ده سيزيوم نيتروجين. 25 بيقول لي although nitrogen and oxygen gas are the main component of atmospheric air but they don't react together except during thunder. ايه scientific explanation لكده يا مستر؟ ليه النيتروجين والاكسجين جاز ما بيحصل لهمش reaction at normal يعني temperature and pressure؟ هقول يا مستر due to difficulty of breaking the triple between two atoms of nitrogen. بيبقى عشان تعمل breaking التريبل بوند اللي ما بين النيتروجين والنيتروجين دي بتبقى محتاجة energy عالية جدا like ال electric storm، فبالتالي عشان تعمل رياكشن ما بين النيتروجين والاكسجين ما بنقدرش نعملها في اللاب لان الرياكشن بيكون محتاج حاجة اقوى من كده. طيب بالنسبة ل 26 بقول له hybridization in boron in BH3 is sp2 sketch the orbital of boron in ground state والexcited state والhybridized state. طب في الجراوند state يا مستر عندي بورون 5 ادي 1s 2s هعمل هنا دبل الكترون، برضه عندي هنا دبل الكترون بقى 4 وهنا سنجل الكترون 5. في الاكزايتد ستيت الكترون هيطلع هنا فهيكون البي عبارة عن ان هو فيه 2 الكترون. طيب في الهايبردايزد يا مستر هو قال لي ان هو هيكون اس بي 2 فبالتالي هيكون ادي الكترون الكترون الكترون، ده شكل الاتوم وهي هايبردايزد. بيقول لي what is the expected value of the angle between the bond. طب هو يا مستر اس بي 2 تبقى 120 degree. بالنسبة ل 27 بيقول لي which figure shows the two metal plates they are electrically charged. هتبقى يا مستر عايز electrical charged تبقى figure Y. بيقول لي illustrate the other figure which you didn't choose the answer question 1 and
line represents the physical bond between the two molecules of HF. عايز مستر لاين ما بين two molecules of HF. كده نقدر نقول إن احنا قدرنا نخلص أول تو كويزز. حلوا exams كتير وشوفوا الأفكار وابعتوا لنا إن شاء الله.